أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث من नून पर गुन्ना नहीं होगा, आगे रुफ़ अल किए खरजत फवल्लि वजहक शतर المسجد الحرام. अब मिलाना है इनको इकट्ठा. शतर المسجد الحرام. शतो मोटा और कलकल. मैस बारीक बड़ो. मैस अब इकट्ठा. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. وإنه للحق. हाँ आपने ठंडी नहीं पड़ी. من ربك. अब वक़फ़ करना है. من ربك. وإنه للحق من ربك. وما الله بغافل عما تعملون. अब इकट्ठा. وما الله بغافل عما تعملون. وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. شطر المسجد الحرام. ये लफ्ज़ और पिछली आयत का लफ्ज़ दोनों सेम है, ठीक है. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. तो मोटा और कलकला करने. شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة. अब इधर वक़फ़ करना. हुज्जह
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما أرسلنا दोबारा आप इकट्ठा पढ़ते हैं कमा अरसलना فيكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم दूसरा मिन वाला गुन्ना छोड़ दिया रसूलम मिनकुम अब इकट्ठा कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم अब इधर तक كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا
يتلو عليكم آياتنا يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون नाग में ना पढ़ो रू को रू فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون मद आप सही तरह नहीं करते, लहजा भी नहीं लगाते। फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूनी वला तकफुरून। फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूनी वला तकफुरून।